السلام عليكم خوتي، عاود ولينا شاشرة فيديو جديدة. اليوم فيديو تاعنا راها باينة memes. اليوم رانا نضحكو خاطرش مضحكناش، عندنا شحال ما ضحكناش. اليوم غادي نضحكو، كملوا فيديو حتى التالي باش تضحكوا معنا حنا تاني. تضحكوا، خلينا نفاجوا شوية، نيرفينا هذيك كاس افريقيا منا كسمو العداوة وكاع. كملوا فيديو تضحكوا مع بعض. صاي خوتي، قبل ما نبدو فيديو like abonner، ما تنسوش like abonner و partager مع صحابك، دير partage خوتي، تبعوا الفيديو. ها يا خوتي نديرو ال casque كيما هكا، نبدو باول فيديو. يقول لك شو يقول لك؟ الميت فار، يقول لك الميت فار. واه فهمنا. ويقول لك الميت فار. صافي فهمنا. وتنجم ترحل من الدار. انت غامله والكرسي غادي نطلعه، صبر دقيقة. اللي ما غامله غامله خويا غامله. صاحبك كي تخلص له connexion وتبقى له الهضرة. وهذا يسموه الناصر، عبد الناصر، اهرب نقز مع التاقة ومسكين وتفلعص وهرب، هرب زليط، قتلو عبدي محاينك، ضربوه وهرب منع. ومن بعد عيط لواحد صاحبه، انا صاحبه هو اللي حكاها لي، قال لي ناصر راه في الكوما. قلت له اوه وانت محاينك، وليت نبكي. قال لي non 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 non، راه هضر معايا في التليفون. هذا بغل اللي قالها لي. قلت له كوما واحد كيفاش؟ قلت له كيفاش عرفت؟ قال لي هو عيط لي، قال لي راني في الكوما. قلت له واحد في الكوما يعيط لك؟ مقودين لي عايشين في l'Angleterre يهضروا هكذا، والله معك sérieux، اقسم بالله ماني نكذب، وراس ما تحت القبر ماني نكذب. هو عيط له من السبيطار، قال له راني كوما، ضربوني وحنك راني راح نموت عبك. هيا ولا هذا هادي يديرها يا هواري صاحبي، غير هواري صاحبي يديرها ولا سيفو. خالك مع مرته كل يوم. سبتي انا. يا ربي ما تكونش طيحه، خاص يطيح بزاف، كاش حاجة ندير طيط طيط. هاني نكره، هاني نهضر معاك، شوفي في وجهي، طيحي بيا، ها طيحي بيا، ها قيميني انا تاني. بلع فمك déjà، انت ماكش قاعد تهضر. واه واه، شان انت وين تهضر في الدار، وين تهضر؟ بصح عطيني وجه الميعاد، خليني ندبر راسي حتى ندير حاجة في روحي. ها سبتي انا. هذا المقود. الشهرة في الجزائر. عيطوا خالتي ساعة ماشي قشيعة. قوي شو هادي؟ كنا ضربنا، قلت له خلاص ما زدتش نهضروا، ما زدتش تعيط لي كذا، ما زدتش تعيط لي صح. باين بلي خونا معايا. بكل صراحة انت الناس اللي تعرفك اللي من يشبهوك. Généralement يا اخوان يشبوني كريستيانو. راك حايب تتلاقى مع مرتك في الجنة؟ ماشي كيتش. أنا speak anglais. Sorry. This is Algeria. Look. سؤالي نهار اليوم هو إذا عندك فوبيا من كاش حال. ما عندي والو من عنده، بصح نقولوا ربي يوفقو، ونقولوا كمل فيها، عنده la boîte تاع شباب. اخرج اخرج. انا وصاحبي مور امتحانات تاع الرياضيات تغالبوا برا صاحبي. شوف سعيد، ما بين l'Algérie والجزائر شحال كاين؟ ماشي زايد. شحال كاين؟ واحد 80 كونيم. واش 80؟ l'Algérie والجزائر. لا هذا كاين 200. ميكيش. ما بين l'Algérie والجزائر. ماشي ابو ظبي. لا لا، الجزائر و l'Algérie شحال كاين؟ l'Algérie واحد 200 كونيم. هذاك هي. خوتي الدور راه ضارب، حتى ما قدش نقص له نوض من النهار نروح تما، لا غالب خليها قتلني بالضحك. نشوفوا. بلادم بالفرنسي. بنادم. بنادم صحيح، حيوان بالفرنسي. حيوان نطرة. صح. سؤال جاوبني تم بلا ما تخمم. حيوان يتربى في البيت، سهلة. يتربى في البيت. في المنزل. في المنزل. أليف، حيوان أليف. حيوان أليف. خلوه يخمم واحد. عويطه قديمة. الزراب هذيك يقول لك الزراب. آه. هذيك هي اللي راهي لسانك صحيح. اللي يبغى يتربى في F 3 وين يتربى؟ vélo بالفرنسي. bicyclette. vélo بالفرنسي. صاحبي انا vrai مجرجرها. عيطت لها. صح. توحشتك خادم. هو شو في الليل. وانت يا عمري وما نقدرش نعيش بلا بيك ونبكي الرعرع الرع كتر مصطفى. صاي ما تبكيش عمري، خويا خرج معايا رخيص ودا تلفزيون باعه باقي غير واحد، ما تزعفش من دي. قلت لها وين التلفزيون اللي باعه؟ قالت لي باع ال Panasonic. بعد عيطت لها. سيفو كي تكون crush تاعك قبايليه وانت تحب تهضر بالقبايليه. يعني عندك العينين نتاع المينوش، شتك عجبتك، نحبك الحب نتاع الحقيقة. يعني ما تشيل الخدمة اللي ما يخدمش، يعني يسرق الدواوات، يسرق الكشوات، يعني. رد بالاحتراف واحتراف. يدك هكا نجي عندك. يعني شوية كبيرة زعما خاويت غادي. كي يبدا جدك يحكي لكم على الثورة وبكري، من بعد واحد فيكم يبدا يضحك جدك. اخرج يا بابا، اخرج اخرج اخرج، عندك les impôts. عب دقة. تعرف كل شيء. طلت عبد على عبد الله وطلت كل شيء، كان لابس سليبو اختي. هذه نهضر معاها بينا. هاي مرته هي عرت كاع روحها، عرت كاع روحها لما ماكش مأمنتني كاع ولا يدير واه وقعد قعدوا ايه عبد الله قاعد. تعرف كل شيء. طلت عبد على عبد الله وطلت كل شيء، كان لابس سليب. خلوا ولادكم شتو ولاد عسوهم، شتو حمودة هذا ديريكت حمودة الزاوج. هذه شيرة، هذه شيرة، شيرة حمودة. عندي واحد يجيني حمودة زال هميت، راه يشوف هذا الفيديو زال هميت يقطعك صغير زال هميت. اني نقول لك زال هميت. كمل للاخر. واش هزتي؟ اعطيني نمرتك. ما عنديش. والفيسبوك؟ حتى هو ما عنديش. واخا قولي لي غير سميتك. لا. عندي اخر موديل في BMW الا باغا نوصلك. بصح اش من série؟ هذا يضحك. هذا كي تقرا 10 سنين طب وكي كي تخلص يديروا لك سحور وتهبل. يا عم مشمش، يا عم زلابية، يا عم مقروط، يا عم بقلاوة، راك فاهم، يا عم يوكوغيري، راك فاهم، راك فاهم، يا عم يا عم فحلت، يا عم يام يام. خوتي كملنا فيديو، ان شاء الله تكونوا ضحكتوا، ان شاء الله تكونوا تمتعتوا معنا. ما تنسوش ال like خوتي، abonner، نتلاقوا فيديو جديد وتهلاو.